غادي ندوزو دابا لل switch case. Switch cases كتستعملهم باش sélectionner واحد ولا بزاف ديال ال blocks. هما بحال if else، ولكن فيهم واحد الاختلاف. فلا بغينا نفهموهم، نشوفوا واحد ال exemple. لنفرض انت عندك هنايا واحد ال URL، ياك؟ URL بحال هذا اللي كتشوف هنايا ديال شي website، وهذا ال URL هذا الا جات فيه غير slash خاصنا نمشيو لل home page، الا جات فيه slash profile خاصنا نمشيو لل profile page، ولا جات فيه slash settings نمشيو لل settings page. هذا exemple ساهل انك تفهمو. دابا اجي نكتبو الكود ونشوفو كيفاش نقدروا نديروها بال if else، وكيفاش نقدروا هذيك ال if else نردوها switch case. لنفرض عندنا ال URL هو هذا، string URL slash، وعندنا ثلاثة ديال ال functions. واحد ال function home كت retourner لنا welcome، واحد ال function profile كتاخد user و كت retourner لنا profile of user، وعندنا واحد ال function واحدة اخرى settings كت retourner settings. قلنا حنا الا كان URL slash، يعني if URL كيساوي slash، print home، وإلا كان URL كيساوي slash profile خصنا نعيطو ال profile. Else if URL كيساوي slash profile، print profile، وال user غادي نعطيوه محمد. Else if URL كيساوي slash settings، print settings. Else، يعني الا ما كانت حتى حاجه من هادو، print page not found. كذا exemple بحال قلتي شي web server اللي كتعطي واحد ال URL وكيعطيك كي retourner لك واحد ال page. دابا هاد الكود اللي كتبنا هنايا if else خدام، normalement خاصو يكون خدام. يعني الا درت هنايا dart run كتب لي welcome. علاش؟ حيت ال URL فيه slash. الا رديت هنا ال URL slash profile، كتب profile of محمد. الا درت له settings عطاني settings، ولا درت له مثلا شي حاجه اللي كاع ما كاينه، about، عطاني page not found. دابا هاد الكود هذا مزيان، كيبان ناضي كناضي، if else if else if else. غير نقدروا نخليوه يكون احسن و structure ديالو تولي احسن الا استعملنا switch case. دابا switch case شنو هي ال syntax ديالها؟ كدير switch وكتكون عندك واحد ال expression، يعني شنو غادي ن check يو حنايا، شنو غادي ن switch يو؟ ال URL. من بعد كدير ال cases ديالك. ال case الاولانيه بالنسبه لينا حنايا هي الا كان فيه slash، فالا كان فيه slash، print home. ال case الثانيه هي الا كانت فيه slash profile، print profile. وال case الثالثه الا كان slash settings، print settings. ال default هي الا ما تماتشا مع حتى شي وحده من هاد ال cases، يعني ديك ال URL كانت فيه شي حاجه اللي ما طاحت في حتى شي case، ماشي slash وماشي slash profile وماشي slash settings، غادي يمشي لل default. حنا في ال default هي كانت مقابل ديال هاد else الاخرانيه، غنديرو واحد ال print ديال page not found. نحيدو دابا if else ونعاودو نشوفو structure ديال ولا ال syntax ديال switch case. ف switch case كدير switch، فتح القوس، شنو بغيتي ت switch ي؟ ماشي شي boolean condition، ماشي تما غادي نديرو URL كيساوي شي حاجه ولا ماشي boolean. درنا تما switch واحد ال variable، داك ال variable type ديالها string، يعني ال cases خاصنا ن check يو على هذيك string شنو كتساوي. ال case الاولانيه، باش دير واحد ال case كتكتب case، كدير space وكدير ال condition اللي بغيتي يتماتشا معاها، يعني الا كان داك ال URL فيه slash، فيه واحد string فيها slash. ملي كتسالي ال case ديالك كدير جوج النقاط، كترجع للسطر، كدير ال bloc. هاد ال bloc هذا يقدر يكون سطر واحد، يقدر يكون حتى هو bloc واحد اخر وسط واحد داك ال curly brackets. نقدروا نديرو بحال هكا، بحال راك درتي if URL كيساوي slash. ال case الثانيه فيها profile، شنو غيدير؟ ال case الثالثه فيها settings، شنو غيدير؟ Default هي لما درت الماتش مع حتى شي حاجه من هاد ال cases. غن execute يو دابا، dart run، عطاني page not found حيت ال URL فيه about. الا درنا profile، dart run، profile of محمد. فهذه switch case. Switch case كتخلي الكود ديالك يبان حسن، يكون كيتقرا حسن من انك الا كنت داير if else if else if else، كدير ال case وكدير ال value نيشان، هو كيماتشيها، يعني يبقى يقلب هذيك URL شنو فيها. يقارن ال URL مع كل case. الا لقى طاح في شي case راه غادي exécuter داك ال bloc ديالها، الا ما طاح في شي case غادي يمشي لل default. فالا حيدت انا ال default هذا من هنايا ورجعت للفوق ودرت له هنايا شي حاجة اللي كاع ما كاينه، درت dart run، ما ي printer حتى شي حاجه. يعني ماشي بالضرورة انك دير داك default. الا درتي default وما لقى هو حتى شي case كتماتشا مع ال value ديال ال URL ولا ديك ال variable اللي انت دوزتيها، غادي يمشي لل default. ما كنتيش داير default راه ما كيدير والو، ما ي crasher ما والو. switch case تقدر تستعملها في بزاف الحاجات. في هذا ال example مثلا بحال هكا، ملي كيكون عندك بزاف ديال ال if else، ففين كيقدروا يستعملوها الناس؟ بعض المرات كنستعملوها ملي كيكون عندنا مثلا واحد ال command، مثلا نقولوا الا كانت ال command مثلا run تعيط لهاد ال function، الا كانت ال command delete فيها delete تعيط لهاد ال function. المهم تقدر تستعمل if else وغادي تخدم، ولكن الا بانت لك انك switch case غادي تجيك ساهله حتى بالنسبة لل readability ديال الكود ديالك، استعمل switch case.